Bon, on passe au paragraphe 4. Le paragraphe 4 تاني درناه sous forme d'exercice في TD قبل ما نخرجوا في كونجي فورسي هذا. دونك حنا دروك درنا في l'exercice اللي فات في الباراغراف اللي فات la diffusion par deux électrons وهي في الحقيقة في لو سوليد ما عندي ولا كريستال ما عنديش deux électrons عندي يعني يعني un nombre infini d'électrons. دونك حنا نخدموا بلا densité de charge هنا ما نخدموش بالاخر électron وحده les électrons وحدهم. Bon, là, on rappelle que le vecteur R, le grand R, vous savez ce que c'est, vecteur de diffusion. On a trois composantes, grand X, grand Y, grand Z, ou petit r, petit x, petit y, petit z. Les formules vous les admettez, d'accord? On ne va pas les démontrer, je ne vous demande pas de les démontrer. Donc, le schéma اللي على اليمين وريتكم كيفاش une onde عندها longueur d'onde lambda تضرب le cristal تاعي, le solide تاعي وتجي avec un vecteur S0 من بعد كي تدخل داخل يعني دير كوليزيون تصطدم ب دي في دي في هذاك سان اليمون دو فوليوم عنصر تاع حجم وهذاك العنصر تاع الحجم يحتوي على اون دونسيتي الكترونيك الوغ هذيك لا دونسيتي الكترونيك بسببها ينحرف لون تنحرف تخرج من جهه الاخرى تنحرف وفق لو فيكتور اس. دونك هنايا لومبليتود ا اللي كالكوليناها في الباراغراف اللي فات في الاكزرسيس اللي فات هنا نقدروا نكالكولوها حنا ما غاديش نعاودوا نكالكولوها هنا نعطيكم ديريكتومون لا فورمول A de R est égal intégrale triple à la triple parce que sur le volume نتاع rho de R هي la densité électronique exponentielle I phi هي la différence de phase la phase اللي كالكوليناها مقبيله fois dV dV c'est l'élément de volume la phase هذيك نقدروا نعوضوها بلا فورمول تاعها هي 2pi petit r fois grand R تسمى لا فورمول اللي راها لتحت الزاوجه غير الاولى عاودت فيه هذا مكان دي في هو ليليمون دو فوليوم هو نقدروا نكتبوه دي 3 ار ولا نكتبوه دي ار بالفيكتور يعني هاد ثلاث كتابات متكافئه. غو دو ار هي لا دونسيتي دو شارج وهنا ا دو ار كي نروحوا نشوفوا لا فورمول مليح تاع ا دو ار دروك كي كتبناها في الاكزرسيس اللي فات ما فوقناش بها بصح دروك كي درناها بدونسيتي الكترونيك شوفوا لا فورمول مليح. C'est pas la série de Fourier là, c'est la transformée de Fourier dans la densité de charge. Rho de R هذه لا خاطرش كاين شوفوا ما تخلطوش كاين لا série de Fourier وكاين لا transformée de Fourier. حنا قبيله ريفيزينا لا série de Fourier وهذه لا transformée de Fourier. كي نعطيكم une fonction périodique ونقول لك حسب لي لا série de Fourier لا transformée de Fourier تاعها دير l'intégrale تاع la fonction تاعك exponentielle 2pi fois quelque chose fois dx ولا dv ça dépend اذا كانت une dimension ولا 3 dimensions. هذه درتوها في المات سقسيتكم قلتوا لي درتوها ترانسفورمي دو فوري و سيري دو فوري درتوهم في المات دونك الا تخلوتوا ولا référez-vous à votre cours de maths. D'accord. Donc هنا تانيك autre chose. Donc قلناها من قبل remarquez l'analogie entre le vecteur d'onde et le vecteur de diffusion R. هنا l'analogie كي شغل حنا كي نديرو ترانسفورمي دو فوري نديرو 2 بي اي فوا هنا في بلاصه الار نديرو لو كا موالفين نديرو الكا لو فيكتور دوند هذوك لي فورمي درتهم فيبراسيون اوند عقلوا ليهم. دونك جو فو دوموند سيلمون دو ريماركي هذا مكان هاد لا ريلاسيون لي فالابل في با سيلمون في لي كريستون ميم في لي سوليد اي لي غاز داكور لي ليكيد اي لي غاز تانيك داكور. بون لا فورمule précédente je reprends la formule précédente ما نبدل والو غير فقط نطبق الجراند ار قلنا عنده لي كومبوزونت اكس ايكغ زد تسمى عوضتها باكس ايكغ زد و بوتيت ار بوتيت اكس بوتي ايكغ بوتي زد كي ندير البرودوي سكالار شنو تولي لي يعني اكس بوتيت اكس فوا جراند اكس بلس بوتيت ايكغ فوا جراند ايكغ بلس بوتي زد فوا جراند زد. هذا سي لو لا فورمول تاع لو برودوي سكالار كي يكون عندكم ان روبير اورتونورمي. لو برودوي سكالار تاع بوتيت ار مع جراند ار هو موديل دو بوتيت ار فوا موديل دو جراند ار فوا كوزينس الزاويه اللي بيناتهم. هذه لا فورمول جينيرال. وكاين لا فورمول تانيك الزاوجه كي يكون عندكم روبير اورتونورمي نقدروا نطبقوا تانيك تاع المركبه في المركبه زائد المركبه الزاوجه في المركبه الزاوجه زائد المركبه الثالثه في المركبه الثالثه. هذا ما كان هذا الجداء السلمي هذا قانون تاع الجداء السلمي في المعلم المتعامد المتجانس. الفي 0 سي كوا الفي 0 سي لو فوليوم تاع لا ماي élémentaire formé par petit a petit b petit c. و دي دو في خاطرش دروك حنا في لا فورمول اللي فاتت دي دو في نقدروا نديمونطرو بلي يساوي
V0 fois D petit x, D petit y, D petit z. Donc V0 خرج وقاعد لداخل D petit x, D petit y, D petit z. هذا ما كان سي تو. Donc la formule اللي فاتت نقدروا نحولوها إلى هذه وهذه je ne vous demande pas de la démontrer تاني. بصح il faut la comprendre كيفاش لقيناها. D'accord? Donc on rappelle que les cristaux qui ont une certaine périodicité لداخل la densité électronique donc حتى هي elle est périodique dans les trois directions. في هذا لو كا شوفوا الفيزيك les physiciens du solide لقاو حاجة très intéressante. Ils ont démontré le calcul dans la plupart des cas les ondes diffusées sont destructives يعني ما يخلوش ما تبقاش une trace. Les interférences se font de telle sorte que غير un nombre قليل تاع les directions اللي غادي يعطينا الاخر اللي يعطينا diffusion كلي شغل توقع une sélection. D'accord? Donc غادي نستعملوا le mot diffraction au lieu de diffusion élastique. باش ما نقولوش نقولوا diffusion élastique. شنو معناتها diffusion élastique؟ بون هي وهذا لو كا غادي ندرسوه حنايا غادي ندرسو هذا لو كا كيكون لو موديل تاع لو فيكتور انسيدون لو موديل ماشي le vecteur lui-même. Le module تاع le vecteur incident اللي هو k, le vecteur d'onde incident k يكون égal au module du vecteur diffusé k'. Le module k est égal au module de k'. هنا نتكلموا على diffusion élastique. وعموما يستعملوا les gens يستعملوا diffraction بلاص diffusion élastique. bon شوفوا مليح لو شيما هنا سي لو ميم شيما تاع اللي فات تاع ليكزارسيس اللي فات بصح حنا بدلنا حنا بلاص ما نديرو 2 الكترون درنا 2 دونسيتي الكترونيك درت 2 كوب راني راسم 2 كوب الفوق 1 كوب وتحت 1 كوب باش تفهموا بلي ما عنديش ان الكترون وحده عندي مجموعه كبيره تاع الكترون اللي ما نقدش نحسبهم دونك ما نخدمش بالعدد تاع لي الكترون نخدم بلا دونسيتي تاعهم. داكور الشيما راه نبدل شويه باسكو الشيما اللي فات داير زوج دو ريون منحرفين ومن بعد لي ريون اللي يخرجوا جايين اوريزونتو. هنا درت زوج منحرفين تبعت ان دوكيومون خدت ان دوكيومون درت لو شيما تاعهم. داكور لي زونغل راهم باينين عندي تيتا لتحت الفوق عندي 90 دوغري موان تيتا. داكور في التي دي راني زايد ان اونغل تيتا بريم في التي دي راني داير ان اونغل تيتا بريم. دونك هنا لا سوليوشن راه مشروحه مليح في التي دي اللي غادي نبعثها لكم تاني به بالسوليوشن تاعه في لي زيميل تاعكم بصح ما نديرهاش في اليوتيوب. داكور هنا لي بوين بدلتهم التسميه تاعهم تحت عندي الاو الفوق عندي او سكوند على اليسار عندي او بريم على اليمين عندي او تيرس او 3 بريم كلي شغل. لي فيكتور اس 0 اس نفس المعنى اللي كان عندهم في الشيما اللي فات. دونك هذا جو فو دوموند de bien regarder le schéma ما تبداو تشوفوا لا سوليوشن. بون نسيت باش نقول في الديابو اللي فات نسيت باش نقول باللي رحنا توجور في لو ميم اكزرسيس. حنا دخلنا في باراغراف 5 هو الباراغراف 4 تاع لو كور تسمى سي لو ميم اكزرسيس تاعي تاع التالي. بون هنا on va je vous dis qu'on va considérer un rayonnement X اللي غادي يخترق لو كريستال. l'onde plane حنا on va supposer بلي تنكتب على شكل exponentiel I KR moins oméga T. هاد l'onde elle représente le rayon X وهاد le genre d'onde plane موالفين هانتوما vibration onde. donc la figure ça y est elle montre ce phénomène. donc الهضره اللي قلتها il faut remarquer que استعملت des noms différents pour les points ماشي comme moi l'exercice اللي فات. c'est bon donc pour ce diapositive.